انا بس حمصتها، اعتبرني حمصتها زياده عن اللزوم واعتبرها كده. اوبا. ايها الساده، احنا نعرف التاكو من اللحمه، لكن اول مره هتشوف التاكو من الشيش طاووق. واللي يسالك عن الشيش طاووق والتاكو قول له وانت رايح تعملها كنا احنا عملناها وفيها بناكل. بس قبل ما نبدا كالعاده ايها الساده بندعي ان ربنا يرد فينا النخوه وينصر اخواتنا ويرحم امي واخويا واختي وابويا وامواتنا. صلي على الحبيب واللايك في ايديك وندخل بالمختصر المفيد. وانسب قطعيه للشيش طاووق من الفراخ حسب ما اتعلمناها هي الاوراق المخليه، لكن ده مش معناه انك انت لو عندك صدور انها ما تنفعش، بالاوراق تنفع وبالصدور تنفع. وسواء كان كده او كده اهم حاجه ما ينفعش نتنازل عنها ان احنا ننضفها كويس قوي وننشفها كويس كمان من كل السوائل اللي فيها. ولو في اي دهون زياده او اطراف ملهاش اي لازمه بالسكينه واخليها. بعد كده نمسك الصدور او الاوراق المخليه ونقطعهم لمكعبات بنفس الطريقه اللي انا بعملها قدام، ونركنهم على جنب ونبدا نحضر احلى خلطه سيراتشا هتتعمل للشيش طاووق. البوله اللي احنا هنتبل فيها وننزل بمعلقه ملح وزيهم فلفل اسود وزيهم بابريكا ورشه صغيره من الزنجبيل على معلقه ثوم مفروم. وتاني اهم مكون معانا هو الزبادي، ننزل بعلبه صغيره من الزبادي، ولو ما فيش زبادي يمشي معاك لبن رايب، وننزل عليهم بشويه زيت زيتون وعصره الليمونه المحترمه. وبما انها خلطه السيراتشا صوص فهننزل بما يعادل ربع كوبايه او معلقتين كبار من السيراتشا صوص. عندك بزياده زود مش هتقول لك لا. ونختمها برشه سكر بني او معلقه عسل، ونخلط المكونات كلهم مع بعضيهم وننزل عليهم بقطع الفراخ ونغطيهم ونتبلهم من ساعتين ل6 ساعات او ليله كامله هتكون افضل. وبما اننا هنعمل تاكو شيش طاووق فنحضر معاهم صوص الزبادي بالنعناع على السريع. علبه زبادي كبيره وننزل عليهم بنص معلقه ملح وزيهم فلفل اسود وزيهم من الثوم المفروم. وبما انها صوص الزبادي بالنعناع فمطلوب منك يكون عندك شويه نعناع فريش، ونديهم فرمه سريعه زي ما بعمل قدامك، وننزل بيهم في قلب الخليط. عليهم رشه زيت الزيتون وقلب ودحرج وسمي الله، دوق في الخباثه هتلاقيها في اللذيذ. وقت التحضير والتعبئه هنجهز معانا بطاطسايه على شويه فلفل الوان على كام بصله عشان نديهم مكعبات نزين بيهم الفراخ ونقسمهم واحنا بنحشيهم. ومن غير ما نضيف عليهم اي نوع من انواع التوابل هنكتفي بالتوابل اللي كانت في قلب الشيش. عندك اسياخ خشبيه انقعها في شويه ميه قبل ما تبدا تعبي عشان ما تتحرقش معاك، وبعدين سيخ وعبي. عندك اي جهاز فرن يعمل لك شيش طاووق زي الاسياخ اللي معانا برضو عبيها بنفس الطريقه. تدخل فرن على درجه حراره من 190 ل 200، نسيبها تاخد التشويحه بتاعتها على الجنبين. لو انت هتعملها جريل او صاج او فرن هتديها على كل جنب من 3 ل 4 دقائق. اما لو عندك فرن دوار زي ده فهتاخد منك من ربع ساعه لتلت ساعه بالكتير. وبما انها تاكو يعني عيش التورتيلا الجميل بتاعنا ندخلها الفرن بنفس الطريقه عشان تتحمص وتتقرمش، وبعدين نطلعها وناخد سيخ ولا سيخين من الاسياخ الجميله ونبدا نحضر التاكو بتاعنا بصوص الزبادي بالنعناع عشان نوصل في النهايه لاروق تاكو شيش طاووق بصوص الزبادي والنعناع باحلى طريقه في الوجود. ندخل من الواسع، خش عليا من الواسع اهو تاكو اتحشر يا ناس. ادي النصيب لصاحب النصيب، عبيله واديله. خش عليا من ناحيتي. قبل ما ندوق التاكو ندوق الخلطه بتاع السيراتشا. بسم الله. خش عليا يا ابو الجواب، والله ولا ناقصها اي حاجه غير ان ربنا يوسع رزق الجميع ويخليكم كلكم تجربوها بنفس الطريقه، اللهم امين. وفي الختام كالمعتاد ايها الساده الكرام بندعي ان ربنا يرد فينا النخوه وينصر اخواتنا ويرحم امي واخويا واختي وابويا وامواتنا، ونصلي على الحبيب لاجل قلبي وقلبكم يطيب. ومساء الشيش طاووق تاكو على الجميع.